ciidamada booliiska ee somalilan ayaa xabsiga ku guray mas-uuliyiintii degmada daarasalaam مسؤولية سي سيقلو تحابي وحي كلاها ين قدوميها دقمدا سي عبد الكريم علي محمد قحيقا سي عبد الكريم آدم جبريل هي إيه حقيها فولينتا إيه دقمدا سي فؤاد إبراهيم كوشين حتى بصفة فاهد ديرادة تلفين شكاري الأغهل مسؤولية سيحب سيقلو قرأي وحان وحكا ويدي وسير قحيقا وسارت أرمها قدها مدن محمد موسى الديرية وحنا المرك هوري وسير قحيقا و.